ذكرنا أن القاضي الباقلاني الذي كان في زيارة لملك الروم كان قد رفض أن يدخل على الملك إلا بعمامته وزيه وخفيه، فنزل الملك على رأيه، وعلم بالضرورة أن القاضي الذي رفض أن يخلع خفيه عند لقائه حري به ألا يركع أو ينحني عند دخوله، فأراد خديعته بأن جعل الباب قصيرا حتى يضطر إلى الانحناء والركوع عند دخوله. فلما رآه القاضي فكر، ثم أدار ظهره ودخل من الباب وهو يمشي إلى الخلف، فتعجب الملك من فطنته، ووقعت له في قلبه هيبة عظيمة. تفضل يا وزير الملك. الملك يريد أن يطمئن عليك، وإن كنت قد استرحت من سفرك ومن مراسم الاستقبال، فإن هناك أمرا من أمور العقيدة يريد الملك أن يناقشه معك بنفسه، فهل أنت مستعد لذلك يا قاضي المسلمين؟ بمشيئة الله وبمعيته، كل ما تطرحونه ستجدون جوابه ها هنا يا وزير المملكة. أخبر الملك أنني سأكون حاضرا في الموعد الذي اتفقنا عليه. أخبرني يا قاضي المسلمين، ما تقولون في المسيح عيسى بن مريم عليه السلام؟ روح الله وكلماته وعبده ونبيه ورسوله، كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. يا مسلم، تقولون إن المسيح عبد؟ نعم، كذا نقول وبه ندين. ولا تقولون إنه ابن الله؟ معاذ الله، ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. حسنا، فهل العبد يخلق ويحيي ويميت ويبرئ الأكمه والأبرص؟ لا يقدر على ذلك، بل ذلك كله من فعل الله تعالى. ولكن كتابكم القرآن ذكر فيه أن المسيح فعل كل ذلك، خلق وأحيا الموتى وأبرأ الأكمه والأبرص، ثم تأتي أنت وتنفي ذلك كله وتقول إن المسيح عبد. أعبد ويخلق؟ أعبد ويحيي الموتى؟ أعبد ويبرئ الأكمه والأبرص؟ لا، إنما أخبرنا الله تعالى في كتابه أن المسيح عليه السلام قد فعل كل ذلك بإذن الله. خلق من الطين طيرا ثم نفخ فيه بإذن الله، وأحيا الموتى فقط بإذن الله، وأبرأ الأكمه والأبرص بإذن الله وحده لا شريك له. ولو كان المسيح يحيي الموتى ويبرئ الأكمه والأبرص من ذاته وقوته، لجاز أن يقال إن موسى فلق البحر وأخرج يده بيضاء من غير سوء من ذاته، ولجاز أيضا أن يقال إن سائر معجزات الأنبياء وكأنها من أفعالهم دون إرادة الخالق. فلما كان ذلك لا يجوز عليهم، لم يجوز أيضا أن تسند المعجزات التي ظهرت على يد المسيح إليه، بل معجزة المسيح كمعجزات سائر الأنبياء، كلها بإذن الله وحده. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.